يعجبني الترجي الرياضي، يعني نادي عنده تاريخ كبير. لو كان يلقاو يعني يتموا في هذا التسيير راح يحتلوا افريقيا الترجي. اكيد هما اندية كبيرة، احنا ما نقدرش ننقص لك من النادي الافريقي. الليل طول شوية عالصحبة الحلوة دي. جزيري في تونس، كيفاش تشوف هالبلاد؟ بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. تونس بطبيعة الحال بلاد شابة وفيها ناس ما شاء الله رحبوا بينا وناس مكرمين الله يبارك يعني. وما هنا في تونس ما كاش اللي يدنا لك يعني، حرية تامة يعني، كاين الحرية بزاف في تونس وفيها مناطق بزاف شابين بزاف شابين. هذه أول مرة تجي لتونس ولا ديما؟ انا اول مرة نجي لتونس صراحة، وعجبتني بزاف ومتاكد بلي يعني راني حاب نولي ليها بعد نهارات، حاب نولي ليها ان شاء الله. شنو البلايص اللي من تونس؟ البلايص الشابين في تونس، البلايص الشابين في تونس يعني شفنا سوسة، سوسة يعني قوة كبيرة، قوه، وعندك تونس العاصمة ما شاء الله. ورانا ان شاء الله ماشيين لبورسعيد، ماشيين لبورسعيد باش نكتشفوا هذه المنطقة واللي فيها الخير ان شاء الله. وعموما كيفاش تشوف علاقة الجزائريين بتونس سواء في الإطار الصحي وإلا السياحي؟ علاقة الجزائر بتونس علاقة محبة، أخوة، ما كاش كيفاش عداوة بيناتنا، ما كاش عداوة بيناتنا. التونسي لما يجي الجزائري يرحبوا به، والجزائر لما يجي تونس بطبيعة الحال راهم رحبوا بنا، ونقول لهم بارك الله فيكم وجزاكم الله عنا كل خير الجزاء ومرحبا بكم في الجزائر. ما كاش اللي يدنا لكم في الجزائر، وحنا خاوة خاوة. وهذه هي. علاقتك بالرياضة التونسية؟ علاقة الرياضة التونسية، أنا شوفي أنا في الجزائر نحب نادي وفاق سطيف، يعني عندي يعني تعلق كبير ب l'Entente، تعلق كبير بنادي وفاق سطيف. وفي تونس يعجبني الترجي الرياضي، يعني نادي عنده تاريخ كبير، عنده ألقاب، عنده مكانة كبيرة في l'Afrique، ومشارك يعني في المونديال العالمي. وبطبيعة الحال يلعب فيه يعني يلعب فيه نجم جزائري ونجمين جزائريين، كسيلة بوعالية ويوسف بلايلي. هذو استمى من افضل اللاعبيه في الجزائر، عندنا من افضل اللاعبيه في الجزائر يعني، بخلاف عبد المؤمن جابولي كان في النادي الافريقي. وهذه هي. من اشد المشجعين لنادي الترجي التونسي انت في تونس؟ كيفاه؟ من اشد المشجعين. انا والله في تونس والله نحب بشده أنا نادي الترجي الرياضي، وراني اشتريت القميص تاع الترجي الرياضي من السوق تاع نابل، اشتريت ال tenue تاع الترجي ومازلت نعاود نشتري، نجي نشتري ال tenue تاع الترجي. ونحب الترجي في تونس، ترجي équipe عملاقة جدا، عملاقة جدا. لو كان يلقاو يعني يتموا في هذا التسيير راح يحتلوا افريقيا. الترجي راهم محتلين افريقيا يعني مع مازيمبي ومع بصح يتموا بهذا التسيير راح يزيدوا يحتلوا افريقيا. ممكن في العراقه يتجاوزوا حتى الاهلي المصري. شنو رايك في باقي الإكيبات التونسية؟ الباقي الاندية يعني بطبيعة الحال يعني احنا اكيد هما اندية كبيرة، احنا ما نقدرش ننقص لك من النادي الافريقي. انا ما عندي ما لما كي قلت لك انا الترجي نادي كبير ونادي عريق ونادي يعني عملاق، ما نقدرش ننقص لك من النادي الافريقي ولا النجم الساحلي ولا صفاقس ولا l'Étoile كبيرة، نجم l'Afrique الافريقي كبيرة، هذو كامل اندية كبيرة. صفاقس كذلك نادي كبير يعني، وديربيات، ديربيات معناتها مش بالضرورة يكون ترجي كبير هذوك الصغار، لا لا، هذو اربعة top اربعة، top اربعة في تونس، وكاين بيناتهم ديربي، شغل ديربي، ديربيات، وهذه هي. المجتمع الجزائري يتميز ببرشا مواهب، من ضمن هذه مواهب موهبة الغناء. المجتمع الجزائري يعني فيه بزاف يعني مغنيين، مواهب غنائية ومواهب انشاديه. يعني كما نذكر لك ان المواهب الانشاديه كاين بزاف، كاين نجيب عياش، كاين عبد الحميد بن سراج، علي الصحراوي، كمال رزوق، كاين لقمان اسكندر، كاين مختار عويمر، كاين يوسف زرقوني، كاين يعني بزاف مواهب. انا وكذلك انا يعني نتعد من المواهب الانشاديه. في منطقة سيدي عامر، يعني عندنا اصوات شابه في سيدي عامر، حاج بالخيري، سيف الدين جملي، عبد القادر علاء الدين حنا، يقولوا علاء الدين حنا، عبد القادر تعليل، يعني طارق حديبي. عندنا يعني مواهب شابه، مواهب انشاديه يعني تتميز بخامه صوتية جميلة جدا. يعني هذه في منطقة سيدي عامر، يعني لو كان يلقاو الدعم راح يديروا بزاف صوالح شابين في المجال الفن هذه. في هذا الاطار تنجم تعطينا مقطع صغير او ما الى ذلك؟ حلوين من يومنا والله وقلوبنا كويسة، وبقدم أحلى فرحة ومعاها حتنتسى. يا ليل طول شوية عالصحبة الحلوة دي، ده الغالي علينا غالي، ده الغالي علينا غالي، والغالي علينا غالي ولا عمره حينتسى. حلوين من يومنا والله وقلوبنا كويسة. لمن؟ Dédicace لمدينة سيدي عامر، يعني نقول لهم راني نحبكم بزاف بزاف بزاف، وما المكانة تاعكم ديما في القلب يعني. وتحية ناس سيدي عامر، وتحية taxieur القيوطي اللي قام بينا، يعني دانا لجميع المناطق، يعني حوس بينا ويعني وتحية ناس سيدي عامر، راكم toujours في القلب ونحبكم برشا برشا برشا.